قلبي خطيك، رجال كاع كذابين، ما تجريش موراه. شوفي انا حمدان جوزت معاه المحانه، على الاخر راح وخلاني، وسي وليدي كيف كيف عطاها بموته وخلاني حاصله مع نساه. اخطيك اخطيك، خذي رايي ما تبعيش. واش ماني شريتي tapis؟ لازم، انا قلت لازم ندير الفورمة بنتي باه نقدر عليكم يا الغولات. اقسم بالله العظيم غير نستعرف بك وعندك الحق، parce que هادوك معولين يقضوا علينا، الواحد لازم يكون en forme باش يقدر لهم على كل حال. وعلاه انت وامك قليل خير منهم؟ يا ودي فكرتيني وكان نحكي لك واش صرا ليا ماني حبيت نشكي لك. واش تشكي؟ واش صرا؟ رحت باش نشري طوموبيل. اروحي اروحي. ماني استر عليك، عرفتها اللي كنتي حطيها، عرفتها. بس كرسي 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 كرسي. Ça va؟ نعيط للطبيب. عيط للطبيب. هي لهنا هي لهنا. واش رحتي ديري؟ واش رحتي ديري؟ رحت نخير طوموبيل. شري طوموبيل؟ فاضوا عليك الدراهم، والطوموبيل اللي عندك القديمة واش بها؟ علاش الخسارة؟ علاه الخسارة؟ لا ماني وعلاش واش فيها ياك دراهم تاع بابا؟ قبل ما يكون باباك هذاك وليدي، جهلتوا هبلتوا. شوفي انا كنت قاعد ليا غير transport ياكل لكم ريسانكم. بصح مازال كاع ما حكيتلكش واش صرا ماني. هذا الشيء كل ما حكيتيش. مازال. احكي احكي. رحت باش نخير طوموبيل، كي لحقت عند ال concessionnaire شكون نلقى؟ لقيت لاله العالية تماك تخير في طوموبيل la même marque اللي كيما خيرتها انا، la même couleur. Et donc ça va ماني؟ Ça va ماني ماشي ظهري، نوض نعطيك طريحه وحده ليك وحده لاختك، يعني ديري لي la concurrence في الجياحه. شوفي ماني، plus sérieusement ما فهمتش واش اللي قلتك، ما فيها والو كي بدل طوموبيل. انا نعطيك طريحه، انا نعطيك طريحه. راني كبيرة على طريحه يا ماني. وعلاش وعلاش ماما؟ سيسي على الطفلة هذه بنت العز، ما تزعفيش bébé، خيرها في غيرها. غدوه نديك تخيري ماركة واحدة اخرى وتدي le dernier modèle سكارة فيهم باش نوريو لهم باللي انت خير من بنت التونسية. دوك عرفت الطفلة لمن خرجت جايحه. هكذا يما تشطاري غير معايا، تونسية تحبيها c'est normal، البلابي الهريسه العقار. ها يا وليدي المسكين كليتو له دراهم وكي كان حي كملتو عليه في موتو. دراهم راجلي، mon cœur، mon amour، mon chouchou، ندير بهم واش نحب. chouchou؟ ها راجلك وليدي. استناي الرجلي ظهري ونوض ليكم بالوحدة ورحمة حمدان غير نغلق عليكم كل البيبان. هاد الهضرة قوليها للدرسه في البوقوقو تاعها اللي ما على باليش منين طاحوا علينا. هذاك شغلي، طيري عليا، خرجي عليا. انسانه. خرجي. ماني راكي sûre ça va؟ ما نعيطش للطبيب؟ خرجي، ما تشريش الطوموبيل نبرة، خرجي. يا ربي. شفت أما كي شافتني في ال showroom كيفاش هربت؟ هذاك يعيطوا له الغيرة، c'est normal تغير منك. حتى انا بنتي زين وطول وقد وجين، يا لالا يا لالا. تعرف اما والله ما نعيفها في روح، وين تمشي انا في جرتها الا ما نضايق لها سيفيلها. تعرف انا زيد ايامات اخرين وبدل الموديل اللي عندي. اوه ماما انت مزيانه و fausse blonde ومضخمه وهره، الا ما تجيك تهبل الكرهبه. ما فهمتش كيفاش حتى لقيتك التم، كيفاش تو هذه تستحق برشا تفكير، هي ما هي ظاهره الحكاية، خوات نخمو كيف كيف. وعلاش تغيري العالية وعلاش؟ حتى اني خيرتي le même modèle كيما اللي خيرتو انا، هاني قلت لك خوات نفكروا كيف كيف، c'est normal باش نخير ال même couleur. وانتي شريتيها غير باش تغزليني، هذا ما كان. وانتي كنت حابة تشريها باش تغزلني؟ قلت لك شغافو كيف كيف. انا مانيش اختك، انتي بالدرصاف. باباكم واحد. ايه malheureusement ما تفكرينيش. اختي العزيزة نمشيش تزيد نترزا فيك وتخلط على بابا، بعيد الشر، الغيرة راهي تعمل ال cancer، مش باهيتلك في راسك. وهاد الهضرة قوليها لروحك، بصح معليش لازم تعرفي برك حاجة اللي هي انتي انتي وانا انا. اي حبيت نقول لك حاجة على ذكر انتي انتي، باش ما نقولكش حاجة اخرى، كي تدخل المرجيه دق الباب باهيه، وانتي خارجه تو سكر وراك. راني في دار بابا، ما نطلب الاذن من حتى واحد. اميره في دار بابانا. صبري، اقعدوا كيما راكم، نروح نجيب ال renfort ونجي. بابا بابا، خوفتوني بال renfort نتاعكم. والله ما نعيفك في روحك وما نبقى في جرتك الا ما نقتلك كي امك بالسكر. هكاك بنتي، فرح امك. اش قولك فيا؟ ها شني كيش زهطت عليها؟ بالله ما باش نسالك سؤال، يعني الكرهبة كيفاش باش نخلصوها؟ سهلة برشا، من فلوس الشركة، العيل comptable يعمل لك شيك وندفوه. آه بابا، ام انت vraiment دماغ عمري ما ريت. تعرفي ما انت شخصية برك غير الوقت. اما يزي برك، ما ساجدة يتعوقت. زيد شوية، ما زيد شوية. يزي برك بجاه ربي. باهي، نحكي لك نكته. اي جت ماما. حبيتوا تهبلوا الطفلة، تحاميتوا فيها. هذه بنت الفشوش، تربت في القطن. حلي عينك كي انت كي وجه العجب تاع بنتك، attention. ولا يا نونو انت attention l'attention. عجبتك؟ جت attention. منين طاحوا علينا هاد المهابل ماما؟ منين نشري لبسه تشري لبسه، نمشط شعري تمشط شعرها. نحب نستخلوها ندير casque نلقاها déjà مخلويه. نروح لل restaurant نحب ناكل نلقاها déjà dessert. تحب نجي نعطيك وحدات؟ الله غالب، كاين ناس هكذا ما عندهم لا شان لا همه لا حطه، يحبوا يعاندوا باش يبانوا. تحبي تقتليهم، اعطيهم بالودن وارميهم في الثقيل. بصح بزاف ماما، طولوا. وقتاش يروحوا؟ وقتاش تروحوا؟ توك نتقعد لهم ويطيروا direct لتونس. حقا اميره، اخترت ال couleur نتاع الكرهبة، ça y est، aubergine، اش قولك؟ ماما شوفي، انا حابة نرميها من البالكون. قولي لي برك action، action برك نرميها. اكسيون. بصح انا تبعتني فيها، علاش تقولي لي اكسيون هنايا؟ بالسياسة بالسياسة، لا يضربك السكر كي أمك، ما زلت صغيرة يا نونو يا نونو. السكر في راس بنتك، عندك لسانك حركي الهريسه. حقا، اذا كنت تحب تبيس نهار بكرهبتي ولا تعمل بها دوره ولا تبيس بي قدام اصحابك، ما عندي حتى مشكله. في الاخر تقعد دمي ولحمي، هكا ولا نمشي معاك؟ شوفي شوفي، دوكا راكي ف la chambre مع ماماك، زعما خرجي نحكمك من ولا من قطعك. بب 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 بب، سيس على يدك، لا تتنطر يدك المرة الجايه. عطيها بغلاق parce que راكي غير ترجلي. شو قدامهم انت هكا ديما؟ لا عاد لا عاد، هكا ما عملنا شيء. شو الفازة ذي؟ ما هي ياسر attention على attention. بدل يلي بدل يلي. باهي، بجاه ربي منين جبت attention على attention؟ هكاك بحمد ربي جيت، والله ما نعرف. جدة يا أحن جدة في العالم. توحشتك ماما الياقوت. ظاهرة كنت عند ال comptable، قلت له وجد لك الشيك باه تشري الطوموبيل لبنتك. يا ميمتي يا ميمتي، مقويك تحس عليا. هاني قلت لكم مع الياقوت حاجة ما تفوت. واش دخلك في فلوس راجلي؟ وانا صفار دبني ضاق منهم المر باش لمهم، تجي اليوم انت وبنتك باه تبذروهم. هكذاك ماما، ما تخليهمش يهدموا واش بنيت. شتي ماما، لو كان متي شكون اللي يبكي عليا؟ وأنا بنت ابنك ومن حقي نشري كرهبة. هذا تبذير. شوفي، انا عندي ال quatre-quatre 10 سنين ما بدلتوش. جدة، عندك 4x4؟ هي اللي في الكراج تاع من تاع ناناكا تاعي. شاكو تشوفوا معايا؟ لا، انا ما يليقش بيا ال quatre-quatre، انا نسوق بعمري خير منكم، انتم عندكم ال permis de chasse. ما فهمتش، انا ما عنديش الحق نتصرف في املاك راجلي؟ لا لا، عندك الحق، ما قلناش، بصح لازم نتشاوروا، تجي هنا ندرسوا الامكانيات. دي سقسي اميره نوريه الا يقبلوا. أميرة قلت لك كل شيء من تحت راسها، كل حاجة نشريها يلزم وتحب تشري كيفها. لكن نبدا نفشخ فيها تبدو تدخلوا في روحكم، ما عادش حد يتدخل فيا كي نبدا نضرب فيها، واضح؟ لا، المرة الجاية زيد فشخها وما عادش ندخل روحي. الحسد والغيرة هكا يحكوا منا. انت سكتي بنتك، مش تزيدي تشعلي النار. وش طولة اللسان هذا؟ معناها الكرهبه ما تشريهاش العاليه؟ انا هك كلش بالشفافيه، لازم كلش ندرسوه باه يخرجوا صورة المرحوم. شفتي القروم وش يطلع منها؟ انا قرومه. مش كي قروم، نحكي على درصاف القروم. انت عندك 4 fois 4. انا هدرت مع ال comptable، الصوارد ما كانش، نو بلوط، وانت قعدي بالقديمه، فهمتي؟ تبغي تشري جديدة تجي هنا نتشاوروا ونهضروا كل ونسنيو كل، sinon ما كانش. عالية، عالية ذوقص. لا لا، ما قصش، هذيك tension طلعت لك، يظهر لي فيك باش تخلطي على ال patron حتى انت. زعما. اي. هزي هزي ال chambre، هزي. هيا هيا. اه. هيا. باش تقتلني، باش تقتلني الياقوت، باش تقتلني، باش تقتلني الياقوت. ورحمة حمدان غير نشربكم المحان. مزية مازالك عايشة ماما. انت غلق. صافي نعيط للطبيب. ظهري ظهري، واش ندير؟ واش ندير؟ اي. ها واش عرفتي ديري؟ انا خير طوموبيل. اه. خير. اكسيون. شتي ما كيفاه كي شافتني في الفرن. OK، on fait sans couper. Action. شفتها ما كي شافتني في ال showroom كيفاش هربت. هذيك يعيطوا له الغيره، c'est normal تغير منك، حطينا زاد بنتي دي. معليش، on fait l'action. مع انت مزيانه و fausse blonde وتفتق. اكسيون. اوه امي، مع انت مزيانه وشخصية ومضخمه و fausse blonde الا ما تجيك تهبل الكرهبه. فهمتي انت علاش؟ OK، on fait l'action. ولا يا نونو انت، attention l'attention. عجبتك؟ برافو برافو. Attention l'attention. منين طاح علينا الماما؟ منين نحب نشري لبسه نقال. اكسيون. منين طاحوا علينا هاد المهابل؟ منين؟ اما يدي تعوقت، ما زلتي حاجتك مساج. زيد شوي. الدورات كلها تبعنا. On coupe. On refait. شوفي، قولي لي برك اكسيون، برك action، action. علاش تقولي لي اكسيون؟ هاتوا شوية هكا بعد هكا. شنو نفلك خشم الجملة؟ لا لا لا. خشمي خشمي شوي.